Oui، وصحاب العاشور، ايوا ساعتكم، ايوا عام الاول درتوه ياك. تشوفونا كنسعاو وتشوفوا بنادم كيدور وتشوفوا بنادم وجهه ما فيه ما يتشاف حلو، وتشوفوا بنادم تالات به الايام وما يعقل عليه حتى شي واحد، واللي حطو فيما حط يدو ما يجيب الله التيسير، وتلقاه العكس من هنا ومن هنا. وانا بغيت نقول لكم واحد القضية، واللي بغات تتزوج تحيدوا له. بغيت نقول لكم واحد القضية، هاد العام هذا كثروا شي شوية الله يرضي عليكم، كثروا لنا ديروا لنا شي شوية، زيدوا لنا شوية التباخيره وزيدوا لنا شي حريفات في الكتاب. عرفتيش علاش؟ حيت اللي درتو العام الاول خدمنا زين، نورنا الوجه، عرفتي، وجابنا التيسير والرزق، والبنادم كيقلب عليك من هنا ومن هنا، الاخر كيحبك من هنا والاخر كيعنقك من هنا. ايوا الحمد لله. وهذيك تزوجت، عرفتي فين مشاتو وشكون داها؟ علاش؟ حيت داكشي اللي درتو ولا ديال العكس ولا لا خير. عرفتيش علاش؟ بنادم راه فيه وفيه، راه كتمشي تادي شي بنادم ولا شي وحده راه ما تعرفيش شكون معاها من صحاب الله. ايوا كيتقلب هذاك الشيء، كيتقلب هك، ايوا كيولي طالع معاكم نتوما هاك بر كيدير لكم ها. ايوا انا طلبتكم هذا العام هذا زيدوا لنا شوية الفاخر وشوية ديال الكتوبه باش القضية عاوتاني تزيد زياننا الله يرضي عليكم. لا يفلح الساحر وكيتقلب. تحياتي لكم.